هنعمل القمر ده. بصوا المشبك الدمياطي على اصوله خطير خطير يا جماعه. اول حاجه بقى معايا كوبايه من الدقيق، كوبايه عاديه خالص، نص كوبايه بقى من النشا بتاعنا العادي، ومعلقه كبيره من السكر، ومعلقه صغيره من الخميره الفوريه كده، يعني نص معلقه. ونقلبها كده، نقلب كل المكونات. ما ننساش رشه الملح، رشه ملح بسيطه خالص لا تذكر. بنفس الكوبايه اللي عايزنا بيها هحط كوبايه وربع كده من الميه السخنه، ما تكونش سخنه قوي ما تكونش دافيه قوي. وادي الربع كوبايه، واقلبها كويس قوي قوي. وده سمك العجين معايا، بصوا اشبه بعجينه الكريب، شايفين عامله ازاي؟ قوام ناعم. بصوا هو ده السمك اللي انا عايزاه. هسيبها بقى هنا تخمر. انا هعمل لها حمام ميه سخنه تحتيها علشان تخمر معايا كويس، لان احنا في الشتاء، لو في الصيف مش هتعملوا الحركه دي. هغطي عليها واسيبها من نص ساعه لساعه الا ربع تخمر كويس جدا، وبعدين هنشكل ان شاء الله. ده شكلها بعد ما عدى نص ساعه بالظبط. بصوا ما شاء الله مختمره جدا، بصوا عامله ازاي، شايفين ما شاء الله الخميره حلوه جدا والعجينه روعه. احطها في كيس تلاجة عادي جدا معايا. بصوا كيس تلاجة عادي مفيش اي مشكله. هنديله بقى فتحه صغيره خالص من هنا، يا دوبك خرم صغنن خالص، علشان احنا عايزين ايه، يطلع لنا زي سرسوب كده. ومعايا هنا طاسه فيها زيت. اهم حاجه لو انت عايزه حجم معين هتعملي على قد الطاسه، تنقي اصغر طاسه عندك او حله. بصوا انتوا هتحسوا ان هو اتفضفض بعيد عن بعض، بس هو هيظبط معانا دلوقتي. بصوا هنا بقى اول حاجه النار بتبقى عاليه، بعدين بنهدي النار على نار وسط علشان خاطر يستوي كويس ويبقى مقرمش معانا. اول ما بياخد اللون الذهبي من تحت بقلبه على الناحيه التانيه. اول ما بقى بيستوي بياخد اللون الذهبي الفاتح، بنكون احنا مجهزين عندنا شربات بارد تقيل. الشربات عباره عن 3 كوبايات من السكر، عليهم كوبايه ونص من الميه، عليهم معلقه كبيره من عسل الجلوكوز، لو مش موجود هنحط معلقتين كبار من عسل النحل. هنحطهم على النار لمده ما تقلش عن من 10 دقايق لربع ساعه على نار وسط، وبعدين هنطفي عليه ونسيبه في حاجه واسعه كده يبرد علشان نعرف نسقي بيه. وادي شكله اول ما خرج من الزيت، بنزل بيه في الشربات على طول. بصوا واسيبه دقيقه كده علشان يتشرب كويس قوي ويبقى شارب من العسل. بجد مقرمش جدا جدا. بصوا ميزه ان احنا حطيناه في طاسه على قد المشبك اللي احنا عايزينه، طلعهولي شكله حلو جدا متناسق الحجم اللي انا عايزاه. بصوا القرمشه، بصوا تحفه بجد، لازم تجربوه، حلو جدا جدا. وصفة اقتصادية هتعملي منها كمية كبيرة جدا جدا. بصي بصوا الجمال والحلاوة. بصوا من كوباية دي عملنا ايه، قمر قوي. جربي الوصفة ان شاء الله هتعجبكم، واحلى لايك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.